السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ واش تعاودوا كلشي بخير؟ صباح الخير وصباح النور وصباح كل حاجة زوينة ان شاء الله، باش ما تمنيتو ان شاء الله. البنات كلشي بخير، اموركم هانيه. اليوم ان شاء الله بديت معكم الصبيح ديال من الصباح. فقت صبحت على العجينة هي الاولى، عجنت كتسمى هي الدقيق ديال النخاله وفرينه، هادو ديال الدار بجوج، القمح وفرينه صافي. وعجنت ملحة، وراكم عارفين العجينة كيفاش كتعجن. عجنت خبيزات غنديرهم كيخمروا، وها نتوما معايا. كيف ما كتشوفوا البنات، هنا قرصت الخبيز ديالي تخمر وطيبته. هانتوما تشوفوا البنات، طيبت الخبز وطيبت البطبوط معايا من نفس العجينة، حيت منها البطبوط حيت كنا باقا ما فرناش. عمرت بريريت ديال اتاي، حطيت داكشي اللي قسم الله، وصايبت 3 ديال البطيبيطات فطرنا بيهم وخبيز، وعاد غندوز نوجد الغدا. كيف ما كتشوفوا انت اختي، هاد البراد مشحر. كنشكر البنات بزاف، البنات اللي كيخليو ليا commentaire واللي كيشجعوني وكيدخلوا عندي، والناس الجداد اللي دخلوا عندي جداد، بارك الله فيكم، الله يخطيكم اختي، الله يخليكم صحيحتكم. شكرا لكم بزاف بزاف. هنايا دابا غندوز نصايب شوية ديال الزعلوك. خديت دنجال ومطيشه والفلفله خضراء، الفلفله حمراء، وشوية ديال القزبر ومعدنوس، الثومه، التحميره، الابزار، سكنجبير، الخرقوم، شوية الكمون وزيت البلدية، ودرتو كيطيب. هنا عندي العدس، درت مطيشه محكوكه، درت العطريه ديال العدس كامل، درت الطريفات ديال القديد، ما شاركتش معكم كلشي صافي، درتو طاب صافي. شوية ديال الشلاضه ديال البصله ومطيشه وبطاطا مسلوقة والدنجال كما كتشوفوا، شوية ديال الزعلوك صافي، وغنتغداو صافي. هذا هو الغدا ديالنا. شاركت معكم النهار ديالي من الصباح من فقت ان شاء الله. هانتوما العديسه فيها شوية ديال القديد صافي، والثومه بصله محكوكه، راكم عارفين العدس كيفاش كيطيب. هنا البنات غنصايب واحد ال glace. خديت كاس مع مرش ديال السنيده ودرتو في هذيك المقيله حتى ولا، ودزت عليه حتى ولا حتى داب كامل، ودرت عليه واحد الكاس ديال اللوز. غنديرو nougat حيت باغا نصايب بيه ال glace. هنا البنات راه ما شاركتش معكم كيفاش طلعت ال glace. اللي بغات تعرف المقادير اللي درت في ال glace وكيفاش صايبته وكيفاش هذا، تخلي لي في commentaire ونوريك. هنا ملي ولا عندي ديك nougat في المقله درتها فوق هاد الرخامه صافي، وعاد غنقطعها. déchargé ليا التليفون وما بقيتش صورت معكم صافي، صايبته ما بقيتش كيفاش نصور معكم ال glace اللي صايبت. هنا هاد ال nougat كتجي زوينة، كتجي بزاف في ال glace. الله شديتها، وهي ملي كديروها فوق الرخامه راه كتصافي كتجمد وكتولي هكاك شاده في راسها. يمكن لكم تقطعوها وديروها طريفات مربعات او كما بغيتو، تزوقوا بها ال glace من الفوق، او تخليوها غير هكاك ياكلوها وليداتكم اللي عجبكم. يمكن لكم ديروها في كاوكاو، في الزنجلان، في ديك زريعه الكتان، في اللوز، فاش ما بغيتو ديروها ديروها الطريقة ديال ال nougat كتجي زوينة صافي. هنا راه شديتها وقطعتها هكا شوية، ضربتها بديك اليد ديال المهراز، درتها في واحد جوج بلاستيكات وصافي، هرستها بديك اليد ديال المهراز حتى ولات هكا كي طريفات صغار، وزوقت بها ال glace. ملي درت ال glace ديال ال vanille صايبتو تو درت منه فوق منه، عاد درت ال glace ديال الشوكولا من الفوق، وجا هاد اللوز وهذا جا في الوسط ديال ال glace، جا زوين. جا نعاودش لكم البنات، والله الا جا زوين بزاف. هنا درت عندي نص لتر ديال الحليب، انا غنوريكم البنات كيفاش باش غنصايب ال glace. عندي نص لتر ديال الحليب و3 ديال المعالق كبار ديال crème pâtissière، صفار ديال البيضة، 3 المعالق ديال السكر glacé، و sachet ديال ال flan، هذيك الشينويه ولا اش كيسميوه، واحد sachet ال flan زرقاء. هذيك، ودرتهم فوق البوطه حتى بقيت كنحرك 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 حتى تقاد عندي داك الخليط كامل، وخويته في واحد السوبيره وغطيته بالبلاستيك وخليته تابرد. ديروا ليه بلاستيك باش ما يديرش لكم ديك القشره، وخليته تابرد. هذاك غنخلط، وشديت باكية ديال ال glace هذاك اللي كناخذوه 260، ودرت معاها كاس ديال الكبير ديال الحليب بارد من الفريغو، وفاش غنخدموه حتى هو درتو في الفريغو تبرد وطلعته، درت معاه حتى هو معلقه ديال السكر glacé صافي، وطلعته حتى طلع مزيان. اللي عندكم الروح ديال الحامض او ديال الليمون ديروها، اللي عندكم ديروه. طلعته مزيان، وملي برد ليا هذاك ال crème pâtissière، وهاد عندك كيف ما كتشوفوا انا غنوريكم هنا، هانتوما راه كاسبه في القرعة crème pâtissière باش ما يتغالش ليا مع النشا. ملي يبرد حتى هو كنطلعو حتى هو بال batteur، كنطلعو نطلعو نطلعو مزيان حتى ما يبقاش فيه داك المحبب ولا. وعاد هذيك الساعة غنخلط داك la crème اللي طلعت ديال الباكيه مع هاد la crème اللي صايبت بال crème pâtissière وصفر بيضاء، نطلعهم ثاني مزيان بال batteur حتى كيوليو مقادين، وكنخليهم. وداك ديال الشكلاط درتو هكا غير بنسكافي وداك ال glace الباكيه ديال الشكلاط حتى هي وكاس كبير ديال الحليب، وطلعتهم ودرت النص تجمد، درت والنص الاخر ثاني زدتو ثاني من الفوق، وهنا كنزوق فيه. هنا البنات راه قلت لكم déchargé ليا التليفون، ما صورتش معكم المراحل كاملة، انا غنزوقو، ولكن واحد الحرارة يا البنات راه دغيا داب ليا ال glace، عرفت واحد الحرارة، حيت هذا الفيديو رانا مصوراه شحال هادي شي سيمانه دابا، واحد الحرارة غير كتجبديه من الفريغو صافي كيذوب. هذاك الشيء علاش خليته بداك ال moule ديالو، غنزوقو هكا من فوق وغندخلو عاوتاني لل congélateur حتى غنبغي نقدمو، عاد غنحيد ليه داك ال moule صافي، ونقدمو ديك الساعة بالصحة والراحة. هنا البنات زوقوا باش ما بغيتو، انا خديت هاد حيت الدراري صغار كيبغيو دوك الفنيدات وهذيك nougat هكاك، هذيك nougat البنات غير شريتها ماشي اللي صايبت درتها لداخل، زوقت بدوك الفنيدات. ايوا هو هذا ال glace. اللي بغات المقادير من الاول كيفاش نصايبو مع البنات خليو لي في commentaire ونوريكم كيفاش كيجي اقتصادي رخيص وكيجي واعر بهذه الطريقة اللي قلت لكم ديال صفر بيضاء و crème pâtissière وكتخلطوه مع ال glace، راه كيجي رائع. واحد ال glace والله العظيم احسن من اللي كيتباع في المحلات، واعر وبنين وما نعاودش لكم عليه كي داير. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا كيجي زوين وتصايبيه في الدار هكا، كتعرفي الانسان لا صايب شي حاجة في الدار. وهنايا نتوما كيبقى لكم الاختيار تزوقوه باللي بغيتو، كديروا واحد شوية، رانا طلعت صايبت واحد شوية ديال الكراميل تا ما وريتكمش الطريقة باش صايبتو، درتو في واحد البلاستيك نقية ودرت ليه واحد قطعتها بالمقص من التحت شوية وزوقت به من الفوق غير هكا خطيطات. بغيتو نتوما تشريو راه كيتباع جاهز، اللي ما بغى يشري ديك القريعه راه كدير مع شي 15 درهم راه كتباع، ولكن تصايبوه في الدار حسن. ها نتوما البنات دابا رانا خليته والله العظيم الا درت غير في ديك الصوينيه دغيا داب ليا داك ال glace ديال الشكلاط، تزربنا عليه. السلام عليكم البنات.